J'espère que vous allez très bien. Aujourd'hui, je suis venue ici باش نهضر معاكم على une application. C'est un outil qui est très important pour les gens qui ont des chaînes. الناس اللي عندهم قنوات على اليوتيوب وكيبغيو يديروا la bonne gestion de leur chaîne. Donc انا جيت باش نهضر لكم على une application qui s'appelle YouTube Studio. Bien sûr, on sait très bien qu'il y a YouTube Studio. ملي كنبغيو نحطوا une vidéo في notre chaîne YouTube كنحطوها في YouTube Studio. ولكن الا كنا مانستالين une application qui s'appelle YouTube Studio غادي يكون احسن. Alors باش كنانستاليو l'application YouTube Studio كنمشيو للبلاي ستور. في البلاي ستور on va écrire في la barre de recherche كتكتب تما كتكتب YouTube Studio كتكتب YouTube Studio bien sûr كتطلع لك هاد l'application qui s'appelle YouTube Studio YouTube donc هنا بلاتي alors YouTube Studio voilà هاي l'application qui s'appelle YouTube Studio وكدير ليها انستالي. انا ديجا عندي l'application انستالي في التليفون donc c'est pas la peine باش نعاود نانستاليها. donc غنمشي نيشان ندخل لكم l'application. هذه l'application qui s'appelle l'application YouTube Studio. هاد l'application هذه فيها واحد الحاجه تري امبورطون كتبان لي انا مهمه هي لا نوتيفيكاسيون ديال لي كومونتير. كتعرفوا بلا كيجيونا بارفوا دي كومونتير على دي فيديو اللي كيكونوا حطيناهم شحال هادي ونسيناهم وكيبداو يجيوك دي كومونتير على هادوك لي فيديو ما كتشوفهمش ولا بارفوا ما كتكونش رجعتي دخلتي لاشين ديالك بالتالي ما كتعرفش شكون اللي حط لك ما كتعرفش بلا تحط لك واحد الكومونتير. وهي مزيان تبقى دير سويفي ديال لي كومونتير حيت حتى لا ريبونس ديال لي كومونتير فاش كنجاوبوا حنا على الكومونتير حتى هي كتحسب كتزاد في عدد لي كومونتير. وهذوك لي كومونتير حتى هما راه كيطلعوا لي فيديو يعني لي جيم كيطلعوا لي فيو كيطلعوا حتى لي كومونتير تاع حتى هما كيطلعوا لي فيديو كيطلعوهم في الالغوريثم. دونك مثلا هنا عندي انا كيما وريتكم هنايا في الطابلو دو بور في الطابلو دو بور هنايا عندي واحد رقم واحد تما. الوغ تما عندي داك رقم واحد اللي كتشوفوه معايا هنا عندي هنايا. الوغ باش نرجع هنا لابليكاسيون يوتيوب ستوديو فوالا عندي هنا رقم واحد. داك واحد كيعني بان راه عندي ان كومونتير. دونك سندخل من تما ونقدر نجاوب. بحال دابا هنا عندي ان كومونتير على واحد لا فيديو اللي دايرها شويه قديمه. هذه سي فيديو اللي كدرتها على لونتي غاسيزم على الغاسيزم. دونك انا عرفت هنا غير من لا فوتو ديالها عرفت هذيك لا فيديو ديالتي علاش كنهضر فيها ندير فيها اون برودكسيون اكريت على العنصريه. دونك هنا جاني فيها كومونتير. دونك جاني فيها كومونتير نقدر من هنا نجاوب عليه. نقدر من هنا ندير داك ادوري وندير هنايا اللايك ونجاوب من هنا. مثلا قالت لي السيده قالت لي فيري نايس انا نقدر نقول لها هنا نقدر نقول لها ثانكس اوكي. وهنا بالتالي جاوبت هنا ونقدر هنا ندير جيم وندير لايك حتى الكومونتير ديالي. هنا دابا جاوبت على الكومونتير ديالي وما خليتش السيده كتسنى ان الكومونتير ديالها تكتب وما جاوبتش عليه بدعوى انني ما دخلتش لاشين. بارفو ما كنكونوش مسالين اننا ندخلوا لاشين ولا ما تيكونش الوقت ما تيكونش متاح لنا الفرصه. مره كتكون هذيك لابليكاسيون هذيك ساهله مره كطلع عليها كتلقى فيها لي نوتيفيكاسيون ديال والغريب في الامر انك حتى فاش كتدخل لاشين ديالك راه ما كيبانوش لك لي كومونتير. راه الا ما كنتيش مدير هاد لابليكاسيون هذه راه عما جامي واش غيبانوا لك لي كومونتير ديال لي فيديو قدام. الا بغيتي تبقى تدخل كل مره الفيديو تهبط بلاصه كومونتير وتقلب ولكن هذه سي ديفيسيل باش انك تبقى ديرها اشاك فوا. هذه سي كلكو شوز كي براتيك اون بليس. اشنو كاين في هاد لابليكاسيون هذه كاينين بعدا هنا عندك واحد الشريطات. هذوك الشريطات على طابلو دو بور هما كتدخل هنا عندك طابلو دو بور هو هذا اللي كنا فيه دابا. عندك فيديو يعني كاع لي فيديو اللي عندك هنايا متستفين واحد مره واحد. هنا تقدر ترتبهم تعرف شكون اللي محقق اعلى نسبه المشاهده وشكون اللي تابعوا شكون. هنا كيعطيك بالترتيب. دونك اما كدير لي بلو غاردي ولا كدير لي بلو ريسون يعني من الجديد للقديم. ولي بلو غاردي زعما من اكثر واحد مشاهده لاقل واحد في المشاهده. وهنا عندك لي بلاي ليست ديالك تما كتقدر دير عليهم بلايلات تعرف شنو كل بلاي ليست شنو فيها واش بغيتي تزيد فيها شحال ديال لي فيو حقات. ولي كومونتير هنا لي كومونتير عندك لي كومونتير مورا كومونتير. ولكن هنا في النوتيفيكاسيون اللي كنت وريتكم قبيله في النوتيفيكاسيون اللي وريتكم قبيله اللي كتكون هنا في النوتيفيكاسيون كيكون عندك بلاتي تسناو معايا عافاكم. دونك هنا في بلاصه زيرو هي دابا ولا زيرو مادام هذاك الكومونتير اللي الاخر جاوبت عليه ولا زيرو. هنا ملي كندخل من هنا كندخل بلاصه الكومونتير كنلقى كاع لي كومونتير عندي متابعين كومونتير مورا كومونتير. وكنلقى اناليتيكس. هاد اناليتيكس مزيانه كتعطيك لي فيو كتعطيك العدد ديال لي فيو. انا دابا كنصور اليوم 3 اوت دونك عاطيني هاد دي فيو كيعطوك لا رياليتي. دونك انا كنصور دابا مع 5 ونص اكزاكتومون 3 اوت مع 5 ونص ها هو عاطيني لي فيو عاطيني بلا راه عندي دي فيو دابا. دونك كيعطيك هنايا مثلا عندي 240 فيو في هاد لي 48 اور الاخرى.
يعني من لو 1 اوت حتى لو 3 اوت راه عندي 240 في. الا بغيت نعرف انا من نهار بديت حتى لدابا كنمشي كندير دوبوي توجور شحال عطاتني في لي في، عطاتني 13119. يعني من نهار بديت حتى لدابا عندي 13119. واخا انا لاشين ديالي فتحتها في 2011، انا لاشين ديالي كتكون دابا من لي شين الكبار، فتحتها في 2011 ولكن ما بديت كنخدم فيها بصح حتى لهذا العام هذا. دونك هذاك موضوع اخر ما كاين، بس ما كنتش واخد الامر بجديه. المهم هنا عندنا عاوتاني كتشوف لي فيديو ديالك مرتبين على حسب لو نومبر دو في، كل فيديو شحال عندك فيه في لي في. فوالا. وهنا عندك ديوري دو فيزيوناج، حيتاش لي في حاجه و لا ديوري دو فيزيوناج حاجه. لي في زعما كل واحد يقدر غير دخل وخرج، دخل شافك وخرج، ودخل وخرج ولا شافو كله، المهم شحال من واحد شاف. ولكن ديوري دو فيزيوناج شحال ديال الدقائق تفرجوا فيهم الناس. هذه ديال ديوري دو فيزيوناج ما كيعطيوهاش لك اجور. بحال دابا اليوم لو 3 اوت كيعطيك هو حد لو 2 اوت، حد لو 2 اوت عطاك 23114، كيعطيك 28 يوم للاخر. تقدر هنا تدير دوبي توجور وتعرف من نهار بديتي حتى لدابا شحال درتي ديال الدقائق. درت 49905. 49905 راه ما لاحقاش حتى 1000 ساعه، يعني والله شي 800 ساعه باش غنعرفها. غادي نمشي ندير 49905 ونقسمها على 60 غتعطيني 800 وشي حاجه. كتعطيك حتى شحال ديال الناس يعني اللي كيتفرجوا فيك ديوري موين دو فيزيوناج، يعني شحال في لا موين، شحال يعني واحد شحال تقريبا في لا موين كيتفرج فيك. وكتعطيك واش اكثر كيشوفوك الناس اللي مابونين عندك ولا الناس اللي ما مابونينش عندك. كتعطيك واحد القضيه زوينه اللي سميتها ديكوفير. دونك انا عندك في دونسومبل، عندك ديكوفير فيها لامبريسيون. ملي تنقولوا لامبريسيون سيتادير ملي كيكتب الواحد مثلا انا تندير مثلا مؤخرا تندير لو ديرني جور دان كونداني. يعني ملي كيجي شي واحد كيقلب على لو ديرني جور دان كونداني تيكتبها في لا بار دو ريشيرش في اليوتيوب، كيكتب لو ديرني جور دان كونداني. شحال مره انا كنطلع مخشيه مع هذوك الفيديوهات اللي محطوطين. وعاد عندي طو دو كليك باغ امبرسيون، يعني شحال من واحد كيشوف لا فيديو ديالتي وكيكليكي عليها، هذيك كتسمى طو دو كليك باغ امبرسيون. نورمالمون طو دو كليك باغ امبرسيون سيكون ما بين 5 حتى ل 10%. بحال دابا انا عندي هنا غير 4.8%، خصني نكون عندي على الاقل 5. واحد الوقيته كانت عندي 7% 8% في ايامات بريباراسيون ديال البكالوريا ملي كنت كنخدم على كونديد. المهم ماشي مشكل، مازال نقدروا ان شاء الله نرجعوا نخدموا على هذه المسائل هذه. وهنا كيعطيك مثلا تيب دو سورس دو ترافيك، شنو هما الحوايج اللي منهم كيتفرجوا فيك الناس. مثلا انا كيتفرجوا عندي الناس اكثر من لي بلاي ليست، من لي سوجيستيون دو فيديو. حتى لي سوجيستيون دو فيديو هي حاجه مزيانه، يعني اليوتيوب هو اللي كيبدا انت كتفرج في لا فيديو كيقترح عليك فيديو اخرى. ولا باج دو شين فونكسيوناليتي دو نافيغاسيون، يعني الناس اللي كيديروا لا ريشيرش. توب دو سورس اكسترن، لي سورس اكسترن عندي جوجل، عندي واتساب، عندي الجيميل، كرياتور ستوديو، ياهو سيرش. من هنا زعما كاين البلايص اللي كيتفرجوا منهم الناس في لي فيديو ديالك. بغيت نهضر على حاجه اخرى حتى هي مهمه. هما لي تيرم دو ريشيرش، لي تيرم فوالا توب دي تيرم دو ريشيرش يوتيوب. هذه زوينه هذه. هاد لي تيرم دو ريشيرش مزيانه كيعاونوكم حتى باش كتبغي تكتب العنوان، يعني كتعرف شنو هما الكلمات اللي اكثر الناس كيقلبوا بهم. مثلا لو دارني جور دان كونداني، تصحيح فرنسيه باك حر الى غير ذلك. دونك هذا هو غروسو مودو اللي كاين في هاد لابليكاسيون. اللي مهم في هاد لابليكاسيون انا بالنسبه لي اللي مهم بزاف في هاد لابليكاسيون هو لا نوتيفيكاسيون ديال لي كومونتير. هكا كنبقى دائما اجور مع الناس اللي كيكتبوا ليا دي كومونتير. وحتى فاش كتحط دائما اخر فيديو كتحطها كيعطيوك لا بيرفورمانس ديالها. زعما مثلا هاي شحال فيها من في دوري موين دو فيزيوناج يلا 0.30. هذه واحد لا فيديو يلا حطيتها على تهنئه، كنبارك لكم فيها عيد الاضحى، كنقول لكم عيد مبارك سعيد. دونك يعطيك هنايا لي بيرفورمانس ديال لا فيديو. دونك فوالا غروسو مودو هادشي اللي كاين في هاد على هاد لابليكاسيون ديال يوتيوب ستوديو. كنشكركم بزاف على فوتر اتونسيون وكنتمنى لكم حظ موفق باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.